Bonjour mes chéries. بزاف سولتوني كيفاش كنبدا نهاري بطاقة ايجابية. اول حاجة هي هاد الاطلالة الساحرة من ال suite ديالي وسط شجر الارز. من بعد كتمشي عندي المساعدة الشخصية باش نديرو جلسة ميساج وتفحاص عميق. ضروري نهتمو بال glow ديالي، بشرتي هي راس مالي. وقت الفطور كنختار ديما شي حاجة organique ومغذية. حبة بلوط وحدة كافية باش تحافظ ليا على la taille ونبقى ديما شيك. مباشرة موراها كندير حصة ال cardio المفضل عندي، التنقاز بين الشجر، كيحسن ال mindset وكيخلي الروح ديالي خفيفة. تذكروا دايما ان السعادة هي قناعة، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم. Bisous.